أهلا بكم إلى الصحية من الميادين وفي عناوينها لليوم. إصابات كورونا إلى ارتفاع مجددا في الولايات المتحدة ومراكز خاصة لتلقيح الأجانب في موسكو. الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم كيف يؤثران على الفك الصدغي والعضلات المضغية والوجهية. دراسة جديدة لناسا الاحترار العالمي ودورة القمر يؤديان إلى ارتفاع مستوى سطح البحر وتزايد الفيضانات خلال العقدين المقبلين. أعلنت مديرة المراكز الأمريكية للسيطرة على الأمراض والوقاية منها راشيل والنسكي عن تسجيل الولايات المتحدة زيادة في نسبة الإصابات بفيروس كورونا بمعدل 70% خلال الأيام السبعة الماضية. ووفق والنسكي فإن معدل دخول المستشفى للأيام السبعة الماضية بلغ أكثر من 2700 حالة يوميا، أي بزيادة نحو 36% عن الفترة السابقة. في روسيا تشمل حملة التلقيح الشاملة ضد فيروس كورونا فئات واسعة من الأجانب، ولا سيما أنه يعيش في موسكو وحدها نحو 800 ألف أجنبي. نتابع. أعداد كبيرة من المراجعين تتوافد اليوم إلى مجمع لوجنيكي الرياضي الذي خصصت السلطات جناحا منه لتطعيم المواطنين الأجانب. يعمل هنا 25 طبيبا و99 ممرضا ونحو 200 موظف ومنظم. هنا يمكن تلقيح ما يصل إلى 15 ألف شخص يوميا، أي أنه في غضون شهر ونصف في لوجنيكي وحده يمكن تلقيح جميع الأجانب الذين يقيمون في موسكو. في لوجنيكي يستقبل المراجعين متطوعون يساعدونهم في كل خطوة، من تعبئة الاستبيانات الخاصة مرورا بدفع فاتورة المعاينة فكشف الطبيب على المراجع وصولا إلى أخذ اللقاح. أنا أقف في الطابور من أجل الاستشارة الطبية وسير العملية ميسر ولا يوجد أي عوائق. أخذت اللقاح الآن بعد أن انتظرت دوري طويلا، لكنني الآن سعيد. يتم تطعيم الأجانب بلقاح سبوتنيك لايت ذي الجرعة الواحدة بسعر مقبول يبلغ 1300 روبل، أي ما يعادل حوالي 17 دولارا. إن كنت أجنبيا في موسكو لا تقلق، لك أيضا نصيب في اللقاح. في العاصمة الروسية افتتح 22 مركزا إضافيا للتطعيم، وها نحن نأخذ اللقاح في أكبر هذه المراكز. بعد أخذه الجرعة يمنح المراجع شهادة التطعيم، كما يتلقى رسالة نصية في هاتفه، وبعد 3 أسابيع يتم تفعيل رمز الاستجابة السريعة QR كود الذي يسهل كثيرا حياته اليومية. يارا حسن، موسكو، الميادين. الشخير ليس مجرد صوت مزعج يصدره بعض النائمين، هو قد يؤدي إلى انقطاع النفس وأمراض تتعلق بالفك والوجه. إلى الملف الطبي. إذن لا يقتصر الشخير على ذلك الصوت الأجش الذي يصدره النائم، بل قد يتعداه إلى مرحلة خطرة، ولا سيما إذا ترافق هذا الشخير مع انقطاع في التنفس. الشخير قد يؤدي إلى أمراض عديدة تتعلق بالوجه والفكين والصدغ، كما قد يكون له تأثير على سلوكيات الأطفال. نتعرف أكثر على هذا الأمر مع رئيس الأكاديمية الفلسطينية لاضطرابات النوم والآلام الفموية والوجهية الدكتور ناصر الخياط، والذي ينضم إلينا من القدس المحتلة. دكتور ناصر، أهلا وسهلا بك. حضرتك أطليت معنا سابقا في الصحية وتحدثت بالتفصيل عن موضوع الشخير، أسبابه، خطورته، وأيضا طرق علاجه. اليوم نتحدث عن العلاقة بين الشخير وتحديدا الاضطرابات التي تحصل للمفصل الفكي الصدغي. بداية، كيف يمكن للشخير ولا سيما الحاد أن يتسبب في حصول أمراض مفصلية صدغية؟
أهلا وسهلا بكم. تحياتنا لكم ولقناة الميادين الرائدة. أهلا بك. صحيح، احنا في اللقاء السابق تحدثنا عن الشخير الحاد المرتبط بانقطاع التنفس الانسدادي أثناء النوم، وفي هذا اللقاء بدنا نكمل عن العلاقة اللي بتربط الشخير الحاد وانقطاع التنفس الانسدادي أثناء النوم بالآلام الفموية والوجهية. المريض اللي عنده مشكلة تضيق في المجرى التنفسي وبالتالي أثناء النوم ارتخاء العضلات ورجوع اللسان إلى الخلف والعمل على إغلاق المجرى التنفسي، فإذا كان الإغلاق بشكل جزئي فإن صوت النفس الذي يخرج يصدر على شكل شخير. يزداد حدة الشخير كلما ازداد تضيق المجرى التنفسي لحد ما يتم إغلاق المجرى التنفسي بشكل كامل، ببطل يوصل الهواء والأكسجين إلى الرئتين، وبالتالي الجسم بيبدأ بإعلان حالة الاستنفار، الدماغ يصدر أوامر إلى القلب بالنبض أكثر، بيرتفع عند المريض هذا ضغط الدم. كل ما بتنزل نسبة الأكسجين كل ما بتأثر أكثر المريض، وبالتالي كرد فعل المريض لا إرادي إنه يحاول يفتح المجرى التنفسي بصير يشد على أسنانه بقوة، وبالتالي الشد على الأسنان بقوة أثناء النوم وأثناء انقطاع التنفس أو الشخير الحاد يتسبب على مرور الوقت بآلام في المفصل الفكي، التهاب الجزء الداخلي من المفصل الفكي، آلام في العضلات المضغية والعضلات الوجهية اللي هي مرتبطة أيضا مع عضلات الرقبة والكتف، وبالتالي بصير ارتباط واضح من ناتج عن تنفس الطفل هذا أو البالغ هذا عن طريق الفم، وانقطاع جزئي للتنفس أو انقطاع كامل للتنفس. بصير عندهم أعراض كثيرة بيشكي منها المريض، منها آلام الفموية والوجهية واضطرابات المفصل الفكي الصدغي. إذن دكتور ناصر، الشخير الحاد هو أحد أسباب آلام وأمراض المفصل الفكي الصدغي، ماذا عن الأسباب الأخرى؟ طبعا أمراض المفصل الفكي الصدغي لها كثير من الأسباب، وبالتالي تصنف بأنها متعددة الأسباب. ممكن يكون الأسباب جينيتكس، يعني مرتبطة بالعامل الوراثي، وعشان هيك احنا بنشوف في عائلات بتعاني من أمراض المفصل الفكي وآلام العضلات المضغية أكثر من عائلات أخرى. ممكن نشوف إنه الطفل أو الطفلة عنده مشكلة في المفصل، وبالتالي لو بحثنا بنلاقي إنه الوالد أو الوالدة عندهم هاي المشكلة. ممكن مرتبط أيضا بالهرمونات، هرمونال، وعشان هيك إحنا ممكن نشوف إنه عند الإناث هي انتشارها أكثر من عند الذكور. في أوقات مثلا الضغوط النفسية عند الإناث، أو إذا في فترة الحمل، في فترات تناول مثلا حبوب أو أقراص منع الحمل، بنلاحظ انه بتزداد العصبيه والضغوط النفسيه عند الاناث، وبتزداد معها الالام العضلات المضغيه او الام المفصل الفكي. ممكن هي مرتبطه مثل ما حكينا، بالاضافه الى ارتباطها باضطراب التنفس انقطاع التنفس، ايضا مرتبطه بسوء الاطباق، المشاكل التقويميه لدى الاطفال ولدى الكبار. المشاكل التقويميه تعمل على الضغط على المفصل الفكي او تتسبب بازاحه القرص الغضروفي اثناء الوظيفه، وبالتالي تتسبب بالطقطقه عند هذا الانسان، وتصاحبها ايضا الام اثناء الطقطقه. اعراض مشاكل المفصل الفكي تتراوح بين الالام عند الاستيقاظ من النوم، او الام اثناء الوظيفه اثناء مضغ الطعام. هذه الالام قد تنتشر الى صداع، وهذا الصداع مرتبط بمشكله المفصل الفكي لانه مرتبط في العضله المضغيه الموجوده في منطقه الصدغ. قد يظهر على شكل الام وطنين في الاذن، آلام في الرقبة، في الكتف، في الجزء العلوي من الظهر، صعوبة في فتح الفم، صغر حجم فتحة الفم. وبالتالي هذه الأعراض كلها أو جزء منها يجب تشخيصها بصورة دقيقة وصحيحة حتى نستطيع من علاجها بالوسائل المناسبة. دكتور ناصر، قبل الحديث عن العلاج، هل يمكن للأشخاص الذين يعانون من التهاب المفاصل بشكل عام أن يكونوا أكثر عرضة لأمراض المفصل الفكي الصدغي؟ مش بالضرورة كل الناس اللي بيعانوا من آلام في المفاصل إنه يصير عندهم مشاكل في المفصل الفكي الصدغي، لكن في حالات بصير تصل المشاكل المفاصل مثل الروماتيزم قد تصيب المفصل الفكي مثل ما هي بتصيب المفاصل الأخرى في الجسم، وتتسبب إذا لم يتم الكشف عنها مبكرا في تآكل العظم المفصل الفكي وتآكل القرص الغضروفي، تصل في حالات إلى الحاجة إلى استبدال المفصل الفكي كاملا بتدخل أو بعملية جراحية.
أحيانا يتعرض الأشخاص لحوادث تصيب الوجه وتصيب الفك، وأيضا حوادث لربما عند زيارة طبيب الأسنان. هل لذلك انعكاس مباشر على آلام العضلات الوجهية والفموية وأيضا على اضطرابات المفصل الفكي؟ صحيح، يعني كثير من المراجعين اللي بيجوا بيراجعوا عندنا في مركز بيشكوا من آلام في المفصل الفكي وصعوبة في فتح الفم، بيكون قد سبق ذلك زيارة إلى طبيب أسنان. كانت هاي الزيارة طويلة، تعرض فيها لفتح فمه بحجم كبير ولوقت طويل، وبالتالي تعرض المفصل الفكي إلى التهاب في منطقة ما تسمى خلف القرص الغضروفي، يتسبب لهم في صعوبة في فتح الفم وآلام أثناء الوظيفة. طبعا هذا الانسان بيكون هو بالاصل عنده مشكله في المفصل الفكي، لكن تفاقمت هذه المشكله نتيجه للزيارات الاخيره لطبيب الاسنان وفتح الفم بحجم كبير لفتره طويله. فهذا وارد يعني بشكل شبه يعني مستمر عند هؤلاء المرضى. دكتور، نلاحظ أن هناك أشخاص لا إراديا يقومون بالشد على فكيهم وعلى أسنانهم أثناء النوم. هل هذا دليل دائم على وجود اضطرابات في المفصل الفكي؟ طبعا الشد الدائم على الاسنان اثناء النوم هو من مسببات مشاكل المفصل الفكي، انزلاق القرص الغضروفي، الالتهاب اللي بيتعرض له المفصل الفكي، آلام العضلات الفكيه والوجهيه والمضغيه، صرير الاسنان الليلي. وهذا صرير الاسنان الليلي له عده اسباب. يعني صرير الاسنان الليلي ممكن انه يكون مرتبط بضغوط نفسيه، مثل الفتره اللي مرينا فيها جائحه الكورونا. دراسات بينت ازدياد نسبة المرضى اللي بيعانوا من صرير الأسنان الليلي، وزاد عند هؤلاء الناس تعرضهم للآلام أو شعورهم بالآلام في منطقة المفصل الفكي وفي منطقة العضلات المضغية. أيضا ممكن الطفل عنده صرير الأسنان، يعني في الأهل بيتفاجئوا أنه طفل بيشد على أسنانه حتى هو صغير جدا، يعني بعمر 3 سنوات و4 سنوات. هذا الطفل يجب فحصه بشكل دقيق، فحص تنفسه. بنلاحظ انه هؤلاء الاطفال جزء كبير منهم ما بيستطيعوا التنفس عن طريق الانف، وبالتالي عندهم مشكله التنفس من الفم نتيجه لوجود زوائد لحميه، وجود انحراف بالوتيره الانفيه او حجم اللسان او حجم اللوز كبير، وبالتالي هذا يعمل على اغلاق المجرى التنفسي اثناء النوم. هذا الطفل لا يستطيع التنفس بشكل طبيعي من انفه. هؤلاء الاطفال معرضين لتغير نمو الفكين، وبالتالي معرضين لحصول عندهم مشاكل تقويميه وازدياد بالتالي مشاكل المفصل الفكي. صغر الحيز المتوفر في اللسان للطفل هذا، وبالتالي اندفاع اللسان الى الخلف، وبتعرضوا اكثر من غيرهم للشخير وانقطاع التنفس الانسدادي اثناء النوم. دكتور، بما انك يعني جئت على ذكر الاطفال، لابد هنا من السؤال: هل انقطاع التنفس الانسدادي عند الاطفال له علاقه مباشره بالADHD، اي اضطراب نقص الانتباه مع فرط النشاط؟ صحيح، وهذا اللي انا كنت بدي اذكره، انه 25% من الاطفال كما بينت الدراسات اللي عندهم انقطاع التنفس الانسدادي اثناء النوم معرضين الى حصول لديهم اضطراب فرط الحركه اللي هو الADHD. وهؤلاء الاطفال انا شفت عندي في المركز للاسف بيتم تشخيصهم بصوره صحيحه انه عندهم ADHD، وبالتالي بيتم اعطائهم الدواء يعني الادويه اللي بتعالج الADHD، على الرغم انه هذا الانسان حصل لديه هذا الاضطراب نتيجه لسبب اخر، الا وهو تنفسه عن طريق الفم، وعنده شخير وعنده اعراض انقطاع في التنفس اثناء النوم. وهؤلاء الاطفال يجب الانتباه لديهم يعني بشكل كبير. يعني اول خطوه المفروض انه تحويله لاختصاصي الانف واذن وحنجره حتى يتم الكشف عن سبب تنفس هذا الطفل من فمه. انتباه الى نمو اسنانه ونمو فكينه، لانه هذول الاطفال بشكل واضح بصير عندهم سوء في الاطباق وتغير في نمو الفكين وبدايه ظهور مشاكل تقويميه في الاسنان وفي الفكين. فالعلاج المبكر عند هؤلاء الاطفال كثير بيساعدهم. حتى الاطفال هذول بصير عندهم تراجع في نمو الفك العلوي، وبالتالي بيزيد الضغط على اللسان ورجوعه الى الخلف. العلاج المبكر عند اختصاصي تقويم تحفيز نمو الفك العلوي الى الامام يعمل على اعطاء حيز كافي للسان، وبالتالي بخفف من الشخير عند الاطفال. كثير الاطفال اللي بتنفسوا من فمهم علاجهم تقويميا بتوسيع الفك العلوي كثير بيساعد هؤلاء الاطفال وبخفف من اعراض الADHD عند هؤلاء الاطفال. يعني من الجيد الاشاره الى هذه العلاقه بين اضطراب نقص الانتباه مع فرط النشاط وانقطاع التنفس الانسدادي عند الاطفال بسبب سوء التشخيص الذي نلاحظه بشكل واسع. ماذا عن تشخيص اضطرابات المفصل
المفصل الفكي الصدغي، كيف تكون عملية التشخيص؟ للاسف هي مشكله تشخيص اضطراب المفصل الفكي يحصل فيه كثير منها التباس بسبب يعني اختلاط الاعراض اللي بيشكي منها المريض مع اعراض اخرى. يعني المريض اول ما يشعر بالام في منطقه المفصل الفكي، وبالتالي الام في المنطقه الاماميه للاذن والام داخل الاذن او طنين في الاذن، يتوجه لاختصاص الانف واذن وحنجره. اذا الانسان هذا شعر بصداع ناتج عن اضطراب المفصل الصدغي او العضلات المضغيه، يتوجه الى طبيب عام. ممكن يشعر بآلام في الرقبة ويتوجه لاختصاص العظام، وبالتالي اختلاط هاي الأعراض اللي بيشكي منها المريض تدعو إلى التوجه لطبيب عام. مع أنه التشخيص المفروض عند مشترك، يعني طبيب عام أو طبيب أسنان مختص في هذه المشاكل، مختص في أمراض المفصل الفكي، والعلاج لازم يكون عند اختصاصي يعني طبيب أسنان مختص في أمراض المفصل الفكي، لأنه العلاج ممكن يكون عمل تقويم إذا كان عندنا مشكلة في انتظام الأسنان والفكين، او عمل جبائر اطباقيه اللي بنسميهم الحارس الليلي. طبعا هذا الحارس الليلي يعمل اذا كان الانسان عنده انقطاع في التنفس اثناء النوم، بعد تحويله لمختبر النوم وعمل فحص خاص لمعرفه كم مره بينقطع نفسه هذا الانسان، ممكن اثناء يعني من ضمن وسائل العلاج والجبائر الاطباقيه اللي ممكن يعملها هذا الطبيب المختص، جبير يعمل على دفع الفك السفلي للامام وفتح المجرى التنفسي، وبالتالي هذا الانسان يرجع للتنفس بشكل طبيعي، تختفي عنده مشكله انقطاع التنفس اثناء النوم، وبيخف عنده الصرير الاسناني الليلي. الاعراض اللي كان بيشكي منها بتخف بشكل تدريجي. هل هناك حالات تستدعي تدخلا جراحيا؟ الحالات اللي تستدعي تدخل جراحي لعلاج امراض المفصل الفكي الصدغي هي حالات قليله ونادره، لما يكون وصل عندنا تآكل في منطقة العظام المفصل الصدغي أو القرص الغضروفي بشكل كبير، وخاصة الحالات اللي تكون مثل ما ذكرنا مرتبطة بالروماتيزم. العلاجات الجراحية لباقي الأمور، خاصة إذا كان الفك عند بعض الناس أثناء التثاؤب أو فتح الفم بشكل كبير بيعلق عندهم الفك، وبالتالي لا يستطيع هذا الإنسان إغلاق فمه إلا بعد التوجه إلى طبيب مختص أو إلى المستشفى، وهذا شيء عملي. وبالتالي هؤلاء الناس بيتم عمل تدخل جراحي حتى يزيلوا جزء من عظم المفصل اللي بيعمل على تعليق هذا الفك، وبالتالي بصير الإنسان يغلق فمه بشكل طبيعي. هناك تدخلات جراحية مثل غسيل المفصل، مثل ممكن استخدامات ليزر خاصة في حالات الالتهابات اللي بتصير داخل المفصل الفكي. لكن بشكل عام اكثر من 90-95% من طرق علاج مشاكل المفصل الفكي اما باستخدام ادويه مضاده للالتهابات او مرخيات العضلات، او جزء اساسي مثل ما حكينا تحديد نوع الجبائر الاطباقيه الخاصه لحاله المريض، لانه كل مريض له جبائر اطباقيه خاصه بحالته. ممكن تحويلهم العلاج فيزيوثيرابي، ممكن استخدام ابر البوتوكس عند مرضى معينين بيشدوا على اسنانهم بشكل قوي، وبالتالي ابره البوتوكس طبعا مش بشكل دائم، في حالات معينه مثل ما ذكرنا تعمل على ارخاء العضلات المضغيه المتسببه بالشد وبصرير الاسنان لفتره 4 شهور مثلا، وبالتالي هذا الانسان بيرتاح من الالام والاعراض اللي كان يعاني منها لفتره شهور معدوده. كثير من وسائل العلاج استخدام مثلا الابر الصينيه او الابر الجافه، هاي الوسائل كلها بتساعد هؤلاء المرضى، لكن بعد تحديد السبب الرئيسي اللي تسبب له بمشكله في المفصل الفكي الصدغي. دكتور بدنا ناصر ننوه لاهميه ايضا الانتباه للعامل النفسي. في كثير من المرضى اللي عندهم ضغوط نفسيه يجب ايضا تحويلهم لاختصاصي نفسي لعلاج الضغط النفسي اللي عنده، وبالاضافه لعلاج مشاكل المفصل الفكي. حتى يكون العلاج ناجح عندنا يجب تشخيص السبب الرئيسي اللي تسبب في حصول مشكله في المفصل الفكي والام العضلات. يعني التشخيص الصحيح هو اساس للعلاج الصحيح، ولكن هل هناك اجراءات وقائيه او لربما توصيات تنصح بها لتفادي اضطرابات وامراض المفصل الفكي؟ صحيح، يعني اول شيء حكينا بالنسبه للاطفال يجب حتى الاطفال نتجنب حصول لديهم مشاكل المفصل الفكي او مشاكل تقويميه او حتى مشاكل فرط الحركه. يجب على الاهل الانتباه الى طرق تنفس اطفالهم وخاصه اثناء النوم. الطفل اللي اذا كان بشكل دائمي بيتنفس من فمه، عنده صوت لنفسه او في صوت شخير، يجب الانتباه انه هذا شيء غير طبيعي، وبالتالي التوجه فيه لاختصاص انف واذن وحنجره. اذا كان الطفل عنده مشاكل سوء اطباق، وبالتالي في عمر مناسب عمر 10 سنوات او 11 سنه
ممكن التوجه فيه اختصاص التقويم، أو حتى قبل ذلك إذا كانت المشكلة سوء الإطباق في نمو عظام الفك بصورة غير صحيحة وغير سليمة، إجراء علاج تقويمي. أي مشكلة، في ناس بيشعروا بطقطقة في المفصل الفكي أثناء الوظيفة وخاصة أثناء الأكل، يجب التوجه لطبيب مختص لفحص هل هذه الطقطقة ما سبب حصول هذه الطقطقة، وبالتالي حتى لا تزيد مشاكل. هي عبارة عن انزلاق في القرص الغضروفي، حتى علاج السبب في الوقت المناسب قبل ما انها تتفاقم المشكله وتصير من انزلاق مرتد الى انزلاق. هذا ما كنت اريد ان اسال عنه تحديدا يعني، وهو سؤال الاخير وباختصار لو سمحت، هل يمكن ان تتطور هذه الاضطرابات الى حد يشكل خطرا؟ اخطر شيء في هذه الامور انه انزلاق القرص الغضروفي الدائم غير المرتد الذي يصاحبه آلام ويصاحبه تحديد شديد في فتح الفم. المريض ما بيقدر يفتح فمه اكثر من 2.5 الى 3 سم في هذه الحالات اللي بنسميها احنا اكيوت فيز او الحالات الحاده. ممكن اذا كان تطور الفك في جهه بشكل سبق الجهه الاخرى، وبالتالي يصير عند هذا الانسان انحراف اثناء الوظيفه واثناء فتح الفم، وبالتالي هذا المريض كل ما احنا عالجنا المريض من البدايه انتبهنا على حالته في الوقت المناسب قبل ما انها تتفاقم المشكله بصير الوضع اسوء، وبالتالي بحاجه الى علاجات معقده اكثر ووسائل صعبه اكثر. رئيس الأكاديمية الفلسطينية لاضطرابات النوم والآلام الفموية والوجهية دكتور ناصر الخياط حدثنا من القدس المحتلة، شكرا جزيلا لك على كل هذه المعلومات القيمة. الفيضانات مشكلة أكثر خطورة مما يعتقد. دراسة جديدة لوكالة الفضاء الأمريكية ناسا حذرت فيما من أن المدن الواقعة على طول السواحل ستكون عرضة لزيادة الفيضانات خلال العقد المقبل. دراسة نشرتها مجلة Nature Climate Change Journal وأعدها فريق من الناسا تفيد بأنه سيكون هناك ارتفاع طويل المدى في مستوى سطح البحر مرتبط بالاحترار العالمي وإلى الدورة العقدية للقمر، وذلك على فترة طويلة جدا تمتد لنحو 20 عاما. وهذا التأثير من القمر يتسبب في اختلاف المد والجزر، وهذا الأمر سيؤدي إلى حدوث فيضانات وتحديدا في الفترة الزمنية بين 2030 و2040. النشرة الصحية لليوم انتهت، شكرا لطيب المتابعة، بأمان الله.